Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are practicing page number 20. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو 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 لك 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 هي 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 ترى ترى ترو مع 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 خلق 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 وقب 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 حسد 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 كسب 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 قدر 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 وهب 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 صدق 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 شرح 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 فرض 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 ولد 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 قدر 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 هدي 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 نفخ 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 خلق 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 غفر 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 ضرب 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 وعد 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 كتب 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 يضع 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 قضي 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 رضي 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 سمع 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 نسي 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 بخيل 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 غشي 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 لبث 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 ولي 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 لقي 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 يدي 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 تبع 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 لهو لهو له أخر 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 عقدي عقدي عقد أفقي أفقي أفق رسل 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 وجدك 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 عدلك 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 وعدك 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 خلقك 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 بيدك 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 سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.